اوريو اللي نحبوه كبار وصغار. واش رايكم نديروه في الدار بلا ملونات ومواد حافظه ويجيكم سوا سوا كيما اللي تشروه؟ تقدروا تخلوا ولادكم اللي راهم عطله يشاركوا معكم في التحضير ديالو، تجوزوا وقت شباب وتمدوا لهم كاطو بنين بلا ما تخافوا على صحتهم. باينة راح نخير فرينه ماما T55 المتعددة الاستعمالات. كيلت منها كاس فرينه ما يعادل 130 غرام. زدت الكاكاو الاسود مع الكاكاو البني باش نتحصل على اللون الاسود بلا ملون. زدت البيكربونات والملح و la vanille، خلطتهم وزدت عليهم السكر العادي اللي راح يعطيني القرمشه. ومن بعد نزيد la margarine اللي لازم تكون باردة باش تقدروا ترابيوها هكذا فوق الخليط ديالكم. ومن بعد نجي ندخلها كامل في هذيك الفرينة والكاكاو كيما نخدموا pâte sablée ولا brisée. ومن بعد نلموا كلش بحبه بيض تكون كبيرة، واذا كان البيض ديالكم صغير تقدروا تزيدوا شوية. المهم هذا هو القوام تاع العجينة اللي تسحقوه، تكون ما تلصقش في يدكم بصح لازم تكون طرية. درتها في papier film وحطيتها في الفريجيدير. ورحت وجدت الكريمة اللي فيها الزبدة مع مغرفه تاع الزيت، la vanille، خلطتهم شوية ومن بعد زدت عليهم السكر glace. ديروا من نص كاس حتى كاس غير ربع على حسب الحلاوة اللي تحبوها. بعد جبت العجينة ديالي، شوفوا راهي باردة، حليتها في sachet. حلوها ماشي خشينه وماشي رقيقه بزاف باش نتحصلوا على الشكل اللي يشبه لهذا الكاطو. تقدروا تستعملوا هذا ال moule تاع المعمول، راح يعطيكم نفس النتيجة تقريبا. ومن بعد ندخلوه لل four على 160 درجه ولازم تعسوه. كي تشوفوه نشف تماما وتقدروا ترفدوا الحبة بلا ما تكسر لكم، تقدروا تخرجوه من ال four. ومن بعد خلوه يبرد وعمروه بالكريمه، اضغطوا عليه غير شوية حتى تولي الكريمة تبان. والكاطو تاعكم راه واجد، تمدوه لولادكم وانتم مهنيين على صحتهم. من زينها وصفه اليوم وما كاين غير ماما اللي تعرف لها.